باقي نتاع شي المدرسة. هذاك الاستاذ هو كذاب. صافي راه داركم كانوا مليحة. فتلا خمرزه فتلا خمرزه الحزاق. أندرا الحجاج قالت لك على الطبيب. وكنمشي عندها وعطاتني نمره ديال الطبيب، ولكن غادي نمشي عنده يكون خير ان شاء الله باش تتبع معاه. غادي يجيب الشفاء على يدي ان شاء الله يا ربي. على مولانا يا ربي، يا مولانا كان متشافيك يا ربي. امين يا ربي يا ربي. راه ما كيبقى فيه هذاك الولد ديال المرزق. ايوا واش غنديرو؟ كيبقى هادشي تاع الله. لا لا، اللي جات عند سيد ربي مرحبا بها، قابلينها يا ربي. الحمد لله. الله يجيب الشفاء لاي واحد كل مريض يا ربي امين. شيخ انت بتبقى مع داك مرزاق في المشاكل. هذاك مرزاق يا انا يا هو في هذيك المدرسة. صاحبي بنصدق جيبنا با ولا ما بنصدقوا شي مشاكل هاد العام بنا نقراو حنا صح. با ايوا هو قم خدامه في التيور ما نقبض تنعس في على راسو قال لي با استحمى بينك وبينه. ها هو يلاه نبين يلاه زد خبيبي. باقي ما خدامه في التيور. مالك مراتي مالك منا بركة من الحكره. تبقى ولا لي بعدا مالك ما بركب السنة أبك أمك نوض زيد في حالك في حالك سير يلا سير. ما تشرف بالك والو، غادي نقولها للاستاذة. اش بان خربقتوها؟ انت بطبنا علاش المشكل عرض الله على ما يفوتو. ما كصاحبي تبتي عاش بيتي زيد زيدي في حالك زيد. الله خاوي مشى فيها. يلا يزيد. اهلا ولدي مرزاق. لاباس ابا ولدي؟ لاباس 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 بخير. بخير ابا. انا مشيت ابا المدرسة. غادي المدرسة ولدي؟ ايوا سير الله يعاونك. لا كل راجل وقرا مزيان ولدي. واخا يلا. واش غادي دير؟ وعرفتي انت الوقت دابا ما بقات لا قرايه لا والو، مع هاد قوة الاضرابات السيروجي والمعلمين تاهم ما شاء الله شي تيجي شي ما بيجيش. والله يدير شي تاولة الخير، الله يدير شي تاولة الخير. ايوا هادشي اللي عطا سيدي ربي. Attention. What's your favorite food؟ شنو فهمتوا منها؟ Bon. My favorite food is nice. شكون النص الثانية؟ نصف عليك. ما نطول عليكش اسيدي الحاج، اي ما نطول عليكش. اي اسمح لي الله يخليك، راه عندي واحد المكالمة أخرى ما عرفتش شكون كاع سيدي الحاج. الله يعاونك الله يعاونك. الله الله. ياك ما كاين باس، هي بشوية هي بشوية عليك. هاك مويه هاك مويه بعدا شرب. الله يشوف من الحياة يا ربي يا مي. وصبر شوية صبر، طلبت تبي الصبر هي بشوية. هلكني هاد الدواء. الدواء ديال الله، لا ما تخاف والو، ربي كبير، خصك تكون مؤمن بالله. هاك يا حبيبي. الله يجعل سيد ربي يشافيك يا ربي، تشافيك وتعافيك، ولكن قاوم قاوم. أنا عييت. يلا يشرب شرب. ايوا الحمد لله، الله يشافيك، الله يجعل صدر ربي يشافيك. الحمد لله. راسي نو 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 طلع عندك. بعد بعد بعد. شتي لك. ايوا تكا شوية، تكا شوية. قول لي. نعم. ولدي مرزاق باقي ما جا؟ هو قريب يجي، باقي ما خرجوا الدراري من المدرسة. هذه هي الوقيته. مسكين انت، يبداو يتفلاو عليه الدراري. ايوا لقاو باه مريض مسكين معطوب، كون كان باه صحيح ما يوصلش هذا الشيء مسكين. كلشي ديال الله. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله. الله يشافي كل مريض. الله يشافيك. يا والله لا باقي مشيت لعندك المدرسة. خويا اهلا ولدي. ياك ما كاين باس، شفتك داخل شارع. مالو وليدي زياد؟ ديما فاش كنكونوا خارجين من المدرسة كيتعرضوا لنا واحد الدراري كيقولوا ليه باك معواق وما كتخدم في الديور. وعلاش تبكي وليدي؟ علاش تبكي؟ والله الا خليتها فيهم. غدا نمشي للادارة، نمشي عند المدير. شوف انا اش داروا فيا. ايوا هي ولات السيبه في البلاد. ما شاء الله ما شاء الله. ما تبكيش يا وليدي، ما تبكيش. والله غدا تنمشي للادارة. ما شاء الله ما شاء الله. اولدي مرزاق، اجي اجي حدايا ولدي، اجي حدايا ولدي. ماك هكا مقلق؟ ها؟ دايما با حنا تنجيو في الطريق با وجا. شوف اولدي، هادوك بغا يلعبوا لك على عقلك، تيبداو يتفلاو عليك على الاعاقة. داكشي ديال الله. انا معوق من جسديين، هادوك معوقين عقلانيين. وتعود جديها فيهم تيها في قرايتك. واخا. لا شوف شحال من واحد معوق ووليداتو تبارك الله تهلا فيهم، ولاو في التعليم، ولاو في السلطة، ولاو الطهر. وانت الحمد لله شوف انت فين عايش. كاع داكشي اللي كان قبض l'assurance وخدمتي التقاعد كتخسر غير عليك انت. ولا شكون عندنا غير انت؟ ما تبقاش تجاه فيهم ولدي، راه بغا يلعبوا لك على عقلك. تجاه في قرايتك. دايما با تيقول انا امي كتخدم في الديور. واخا الخدمة ماشي عيب ولدي، هادوك تيتفلاو عليك، هادوك معوقين، هادوك عقلانيين. شوف تلقى هو كاع ما واكل مزيان، ما شارب مزيان، ما لابسش مزيان. تفضل. السلام عليكم أستاذ. كي داير؟ صحة لاباس؟ الله يسلمك. الله يجازيك بخير. جيت نتشكى بشي وليدات. اييه. تيعايروا ليا ولدي. وما قديش على داكشي، وحتى لاخر ما طاف وضربوه، تعداو عليه وتيعيروه سير امك تتشقى في الديور وباك معواق. دابا كنعرف هاد الدراري واش تيجيو يقرا ولا تيجيو للشهر. الله يرحم والديك ما يدير ليا حل معاهم. واخا. حيت هادشي راه بزاف عليا والله. واخا لاله، واخا يوسعي خاطرك، ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. الله يجازيك يوسعي. بخير. ما قلتيليش الشريفة الاسم ديال الولد عندك؟ سميتو مرزاق وتيقرا في القسم السادس. مستوى. مستوى السادس. السادس. Oui كيقرا عند الاستاذ بوبكر. واخا لاله واحد الدقيقة. الله يرحم والديك. What's your favorite language؟ اشنو هي اللغة ولا المادة اللي عزيزة عليكم؟ What's your favorite club؟ يعني ال club اللي عزيز عليكم. السلام عليكم الاستاذ بوبكر. الحال؟ الحمد لله. الله يخليك كلشي. بغيت واحد الربعه ديال التلاميذ اللي التحقوا بيا في الادارة دروك. ممكن تعطيني الاسامي؟ زياد. ومهدي. ومحمد. ومرزاق. دابا يكون عندك. دابا يكون عندك في الادارة. واش يقول ما كاين؟ أستاذ لوكا وعلى سلا دائما تتعرضنا في طريق السيتي تيسبوا ليا بامي وتيعيبوا فيا. هادو؟ هادو أستاذ. وا عجبان نجيب لكم وليداتي من المتابعة متروجة. ما عرفتش دبروا عليها الشريف. ديما تيحكروا على هذاك المرسى. فراسك صاحبي واحد اليومين هاجي قبل ما داك السرفاقه وهذاك اللي كان مدور انا ومعايا عرفتي كنت يديروا لهم بلاصة تحكروا عليهم مساكن. تفضل. السلام عليكم سيدي المجيب. اسمع اللي طلبتها مني راني كاين خارج الباب. دخلوا معايا يا طويلي. دخلوا. انا سيدي المجيب. يمكن لك تلتحق بالقسم ديالك. السلام عليكم. شكرا. مرزاق تفضل. اشنو المشكل عندك اولدي؟ أستاذ كان ما غادي انا أستاذ صاحبي تتعرضوا لي ستي تيبداو تيسبوا فيا تيقول لي ما كتخدم في الديور وباك معواق وتضربونا. كاين هاد الكلام؟ كاين أستاذ، أما تقتل أستاذ هو زياد، سول صاحبي. زياد تفضل. الكلام اللي كيقول مرزوق كاين؟ كاين. شنو؟ ديما فاش كنكونوا خارجين من المدرسة كيتعرضوا لنا كيقولوا ليه باك معواق ما كتخدم في الديور. وهادشي اللي كان. مزيان. اجا ولدي تفضلوا هنا. اش هاد الكلام كتقولوا نتوما لهاد؟ ما قلتو والو. تيكذبوا عليك هذيك الاستاذ. غير تيكذبوا. اذن على هذا الحساب هما تيكذبوا وانتم تيقكم انتم وهما نكذبوا. وكتقولوا ليه بانه باه معواق ومو كتخرج تخدم عند الناس. انا فيها العيب الا خرجت مو تخدم عند الناس. وزيدون هاد الباه اللي معواق، راه كذا من انسان معواق وقف مع ناس وتعامل مع ناس حتى وصلوا لمراتب عليا. دابا غادي تهضروا معايا بصراحة، غتقولوا لي اش كاين ولا غادي تخرجوا تضربوا عليا وجهكم ونتصل بوالديكم. أستاذ نجيك أستاذ الصراحة أستاذ الكلام تيقول لك أستاذ صحيح. أستاذ هو تيبقى تيجبد أستاذ تيجرني معاه أستاذ ما درت لهم والو نفس. يقول لي دابا على هذا الحساب هاد وليتو دايرين ليها عصابة يعني انتوما. ما تلاتش هادي مؤسسة تعليمية. عرفتوا اش غادي ديروا نتوما بجوج؟ غادي تخرجوا تضربوا عليا وجهكم حتى يجيو والديكم. يلا الباب الباب. خرجوا سيروا مع الطوارئ. سد الباب، سد الباب. ولدي مرزاق، اسمع اش غادي نقول لك. انت وهاد الصديق ديالك الوسيم، ما حدي انا هنا في هاد الادارة عمر شي واحد ما غادي يتجرأ يقول لك شي كلام اللي غادي يقلقك ويخليك تبتعد على الدراسة ديالك. شكرا أستاذ. سمعتيني اش كنقول لك؟ انا من هاد اللحظة غادي تعتبرني انا هو الاب ديالك. وهاد الناس راني غادي نتخذ معاهم الاجراءات ملي يجيو والديهم، وما غادي يكون الا الخير. وتبارك الله عليكم اولاد، الله يخليكم. لا فاتحة غادي تسمحي لنا بزاف. الله يكبر بك. والادارة راه مفتوحة في وجهك. شكرا. وفي وجه جميع المواطنين. الله يسر امرك، الله يسهل عليك. كاع اللي عنده شي شكوى داخل المؤسسة ما حتى انا باقي هنا موجود، فراه غادي يكون لها ان شاء الله حل. يا ربي امين. وما غادي يكون الا الخير. شكرا. وسمحي لنا واخا عذبنا وانت مريضه وعيانه. الله يجازيك بخير. شكرا. السلام عليكم. بارك الله عليك لاله. الله يسر. طيبة. الله يسر لك الاستاذ. على سلامتك لاله، على سلامتك. استاذ بوكر، استاذ بوكر. عم استاذ. هاد التلاميذ راه منعتهم من الدخول للمؤسسه عندنا. حتى يجيو والديهم ونشوفوا اش كاين. مرحبا محمد مجيد، جمعوا ادواتكم وخرجوا عليا دابا. حتى تفاهموا داكشي مع المدير واجيو نقرب لكم ديك الساعة. يلاه وليد يلاه ترجع ليا الحصة، يلاه ادركنا. You gone crazy. الناس صباحهم في قليل، نكالمي بالدروكا جروح لي باقا تسيل، الراس عامر كترو مشاكل، واش كاينه شي حيله ولا ربي غيدير شي تاويل؟ تا حنا ما لقينا صاحبي كيما بغينا، كبرنا بركات الله هو اللي جينا، قرينا بالتروبه ومي ماشي l'école، ديبلوم في قباحه شدينا مع les hommes، ما كرهتش حتى انا ترجع ليا من اللور، نسبريمي ال passé نقص اغلاط وذنوبي، la vie طلعتي كدابه ودابا خاصنا البينكا كلشي ولاد الشعب يصوفيو، قريبا نجمع la valise نضربها بحال كاع عربه بزنازه في الخليج، نولي نجي لبلادي vacances واخا بلادي ما عطاتني والو عطاتي البراني، نحمدو ربي على كل حال الفرحة ما يديرهاش المال، بدينا الرابي ضحكو بال طلقي طريق قدانا باقا جراني، فاتني عندك الدراهم كلشي ديال القيمة، اختاريت نكمل صولح تحشيري طلع شراني، الحمد لله وقفوا معانا غير دعاوي الميمة، كيا موراكيا كاسي الانساني، والحياة تيزا كلها دراما، فاضل مروك بوتو غادي تهاني، امي انتي قلت ليها بسلامة ولو يضروك ربي معاك غيكون هاني، وانا غادي وكاع ما على بالي ما في عيشة كون ضاني، انا باغي نديباني ندير فاميلي وداري نعيش تناني، فوسط الورد كاين الشوك فوجهك يحبوك ورا ظهرك يقردوك، محقادة في ستوك ندير ليكم بلوك، بالبنة مزيكا حكمنا الدعوة وسط السوق، ما نبدليش اللوك حطي معاهم لي يغروك، هادو لا فتيهم خطوة واحدة غيقاتلوك، التوجيات البلوك السرقة ودروك، خاطينا مصوص البشر هذا خو حال المروك. الو بيجاوي الو بيجاوي تعرف تشكون معاك بلوم واللي داوي، الو بيجاوي الو بيجاوي تعرف تشكون لما بلوم واللي داوي، الو بيجاوي الو بيجاوي تعرف تشكون معاك بلوم واللي داوي، الو بيجاوي الو بيجاوي تعرف تشكون معاك بلوم واللي داوي. عرفتك ما بقيتيش كتجي للمدرسة. عرفتي انت با مريض، امي كتخدمي في الدار، داكشي علاش ما بقيتش. كاين اخرى القراية مهمة، انت باقي صغير وكتبيع كلينيكس. عرفتي انت فين عاود الماني نطلع؟ لا سولني الاستاذ اش غنقول ليه؟ قول لي راه تلاقيت معاه ودابا يجي الله يحفظك اخا زرق. الله يحفظك. هاكا كلينيكس. شكون؟ اهلا ولدي زياد. نعم. كي داير؟ لاباس؟ بخير، كلشي مزيان. دايرة صحيحه؟ كلشي مزيان. داير ماماك؟ لاباس عليها. واش تعاود؟ انت مع القراية؟ كاينه القراية ولا حتى حاجة، غير اللي ضربات. باقي اللي ضرب هو. وعلاش قولي انا مرزق تمشي للمدرسة؟ هذاك الشيء علاش جيت عندك، حيت ما كيمشيش للمدرسة، كيمشي كيبيع كلينكس في السواقة. وشتي بعينك؟ هو كاع على ما تشيختينيش، هو كلينكس عطاه ليا. الله، وعلاش غيبيع كلينكس؟ باش يتعاونوا مع مو وباه قال لي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا حول وليدي، لا حول. هاكا وليدي، الله يرضي عليك. شكرا وليدي، الله يسلمك. خالتي. نعم. عندك تقوليها لي؟ لا وليدي ما نقوليش، والله ما نقولها لك. شكرا، الله يسر لك. اش باقا خاطرتي مع داك مرزاق؟ هذاك مرزاق يا انا يا هو في هذيك المدرسة. خنا مشيت ديك النهار جبت الوالدة خا ودوات مع المديرة، خنا بين نقرا. بتقرا؟ يلاه نوض نوض سير قرا نوض. واخا نشوف. بتقرا؟ لا انت وجهك وجه القراية. لا بيت خرا. الله يحرق عليك بيه قرا بالله. سير قرا ولا. سلام. اهلا وليدي، لاباس؟ كي طليتي؟ شوية قريتو اليوم؟ قرينا ولكن باقي كاين الاضرابات. ما يمكنش. باقي. الله، ما مخبي عليا والو. والله ما مخبي لك شي حاجة. لا حاجة. والله. ايوا راه نشوف ديك الشكاره. هاكا ما فيها كتوبة. ايوا نشوف هاد الكتوبه. اييه تبارك الله، هادي هي القراية وليدي، هادو هما الكتوبه، هادي هي القراية اللي كنصيفطك ليها. مالكم وليدي على هاد الحالة؟ ها هذا هو العوين بغيت تعاون باك مسكين مريض مشلل وبغيت تعاوني انا، وديها في قرايتك. الا بقيتي على كنينك زال 10 درهم ما تربحش. انت في قرايتك الله يرضي عليك، انت في قرايتك. غتمشي للمدرسة ولا لا؟ غتمشي؟ ما بقيتش نعاود. ما باقيش تعاود؟ صافي ما اخر مرة. والله يرضي عليك اوليدي، الله يسهل عليك. الله يرضي عليك. واخا. مزيان تبارك الله. شكرا عن رب كنينكس وقال لي فيها الكتوبه. تحشتك اخا زريق. فلوس ما هو؟ أزيد في حالة. ما مراديش، ما هو مخدمة في اليوم. اش قلتي؟ مال باك ما هو مخدمة في اليوم. مالك ما راجيش باك ما هو مخدمة في اليوم. مالك باك عي ما هو، عي ما هو. ارضى بالواقع، ارضى. You gone crazy. الناس صباحهم في قليل، نكالمي بالدروكا جروح لي باقا تسيل، الراس عامر كترو مشاكل، واش كاينه شي حيله ولا ربي غيدير شي تاويل؟ تا حنا ما لقينا صاحبي كيما بغينا، كبرنا بركات الله هو اللي جينا، قرينا بالتروبه ومي ماشي l'école، ديبلوم في قباحه شدينا مع les hommes، ما كرهتش انا ترجع ليا من اللور، نسبريمي ال passé نقص اغلاط وذنوبي، la vie طلعتي كدابه ودابا خاصنا البينكا كلشي ولاد الشعب يصوفيو.